توا جاي يعيدوا في عائلات والله ما لاقيه باش تعيد، وفي ثريس بارك الله فيهم يديروا في حملات زي حملة دينار الخير وزي حملات بالتريس، وكان عندك حاجة بتعاون بها تلقاها. وين بنلقاها؟ في ميزان حسناتك. اخدم على اخرتك، انت رجل في القبر ورجل في النار. يا ودي الحملات ايام مش مقتنع بها راه، يا بال بديروها انتم. شنو هو يا طيب؟ كان private متاع الاخرى راك بعت 40. اقل شيء مضمونه. هاي شنو معانا ولا علينا؟ لا لا برو بر. ديروا روحكم فاهمين باش ما يضحكوش عليكم. باش معطي هدا. 4000. والوا هذا البرقاوي فخر العرب. شن فيه تاني؟ عندي الازرع ولا غر ولا انقط ولا اشقر بالسواد ولا اشقر بالاحمر. معلم احنا زوالية وبنعاونوا زوالية، شوف لنا حاجة حنينك. شوف لنا حتى براني. المستورد يطعموا فيه وهو راكب للبابور، يجيك بنت ادواء وحقه بحق الوطني، وبعدين يقولوا خير فلان تورم. هو بقداش هو القليل هو؟ حتى هو ب4. حس فيك مش حافظ الرقم 4. ما يسدش 5 قعاد وتقول لي 4. مش بالجامعة هي معلم، الخروف هو دماغ نظيف وحاطينه مستشار على الخرفان. ياخذ 16 حتى هو. ياكل ومش باين عليه. قلت لك دماغ نظيف. كل سنة وانت طيب يا ابوي. وقداش واحد دار زينا في هالبلاد. الشعب طيب طيب للأرض ونحبوا بعضنا. تعرف كان يخلونا عايشين بالسبر وبالقدر من غير ما يجينا كلب يحرضنا على بعضنا ولا يدخلنا في طواجين، والله لما نولوا أحسن بلاد في العالم. ايه والله. هي تصبحوا.